الكبدة. سكتي علينا ما. الكبدة الكبدة. يا الله يجيبها لك. تعطي له الماضة تربية تهمي فيها الكبدة، قطعت له الماضة الكبدة، دبت في عرس ولدها، نجبد لك مصارينك الكبدة، سيطي لها الماضة بالعيلة فمه كيما قلت لك بالعيلة فمه. اتهلي في باك. تهلي فيه باك، انا ما تهلاش فيه انت. انا غير عطيتك نصيحة اختي. انا ما تهلاش فيه انت يا الرخيص. يا الله يجيبها لكم. انت يا الرخيص. قادري روحك. تفو عليك. على من راكي؟ معدين الرامي تاع. غلق فمك يوسف فاندو. اولد عمي. تفو عليك يا عرة الرجال. غير هدرت معاها كلاتني. تفو عليك. ما تعاندهاش ما. تفو عليك. يا المخنفرة. هاك يا شيخ. بركي ما تعايري ما. ما تقولوليش ما تعايريش، ما تقولوليش ما تعايريش على مقبولة. يا الله يجيبها لها. ما تقولوليش ما تعايريش، لحقت لبطي لبا يوصلني. يا نوال يا خمي بني كبرك وردك امراة ورد. انا ويت بنتك، انا ويت كنت بنتك فضحك في العالمية. سكتي علينا ما. اذا راكي باغية تلقطي دعوه الخير. هيا الحاج ما عندي ما ندير لك، لا غالب اللي عليا درته. شكون يعرف قضية الشوب باي الشاب بلال؟ صمت. حنا تاني بوانا كيما الشوب باي الشاب بلال. دعوة الشر. هو يموت على الخارج، يموت على الخارج. انا كان يقول لي كل جبر نبيع. لو كان غير باعك وتهنينا منك. هي تقعدي بنتي مانيش ناكرك، بنتي تقعدي بنتي. نهار انايا نهار اللي كنت كي قال واحد نلزك ونجيب لامان معمر. انا راني مغبون والله في حاله لا يؤتى لها. قطعت لك الشهرية الكبيرة. الكرده قطعت لك الشهرية. خمي في باك شوية. سكتوني ما. هاو دروك هذا قسم ماشي بلاطو تاع جاك المرسول. انا راني مغبون والله vraiment راني دولار. ولاد اختي يعطيك الدراهم، يا اخوك يعطيك الدراهم، هذا الكلبة تعطيك الدراهم، يا اخوك يعطيك الدراهم. انا نبي العيا، انا نبي العيا. يا الله يجيبها لك. انا نبي الغا. صمت. انا نبي الغا.